السلام عليكم الاخوان المتتبعين صفحة فاس موطو، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وسمحوا لنا على الغياب. الاخوان اليوم جبنا لكم واحد la moto اللي واعرة، الاديفا موطو، شي حاجة صداع الراس، موتور اللي شبعان مميزات وخصائص زوينة اللي جاتنا جديدة في هذا الموتور هذه. الاخوان خليكم معنا ما تمشيو فين، غادي نشرحوا لكم اي حاجة كتعلق بهذا الموتور هذا باش نقربوكم من الموتور، واخا نتوما بعادين علينا في المدن كاملين، ماشي كلشي كاين فاس باش يجي يشوف الموتور، ولكن غادي نحاول نقرب لكم ما امكن هاد la moto هادي، وغادي نشرح اي حاجة كتعلق بها هاد la moto هادي وال promotion اللي جاية بها والثمن اللي جاي بها. خليكم معنا ما تمشيو فين. كيجيب مجموعة ديال المميزات والخصائص اللي زوينة، اللي منها design كما كتشوفوا la moto تبارك الله، design موجودة بعده الوان، الكحل، الازرق، الابيض، مجموعة ديال الالوان اللي هي زوينة. بالنسبة لهاد la moto اخوان راه كتجي full LED، زميلي على ال LED ديالها شنو داير، كتجي full LED، ال phare ديالها مقسوم على 4، فرانات دياسك الاخوان فيها carénage ABS، وراه كما عجبك ها انت كلشي هو قدام عينيكم ها انت. فراه كيجي بلاستيك ديالها زويون، la moto فيها الطبيعة ديال اديفا، frein disque 3 ملم كما ديما الاخوان، ال 500 ال qualité ديالو 2.5، الرقم ديالو 2.5 على 17، ال qualité ديال 512 قليله اللي كتجينا في هذا الموتور هذه بهاد الزواقه هذه. بالنسبة لهنايا راه كتجي full LED الاخوان، هضرنا على ال LED وعاودنا ال carénage اللي هو ABS واللي عجبني فيها بزاف الصراحة الله صحيح. ماكينة اللي كبيرة اللهم بارك، ك dépasser 100 كيلومتر في السرعة ديالها القصوى. بالنسبة لل contact الاخوان ضرب لي على ال contact، شوف السويرات كي داير ديالها زويون اللهم بارك، كتجي بواحد design اللي هو زويون في هاد الجهة هادي، الشاكمه ديال 300 smart الاخوان، شي حاجة ناضيه. بالنسبة لل design ديالها فراه كيجي design chromé، صراحة الشركة خاسرة عليها. La moto بالنسبة لل coussin ديالها اول حاجة كبيرة يمكن لك تهز عليها حتى 3 places. بالنسبة شوف تبارك الله الطرز كيفاش داير، الموتور مخدوم بعناية صراحة الله، شي حاجة زوينة. ال pot ديالو من الدان صراحة شي حاجة اللي زوينة. زيد لي لهنا الاخوان السهولة اللي كتفتح بها ال coffre، ضرب لي ال coffre تشوف الكبر ديال ال coffre كيفاش داير، coffre اللهم بارك كبير، réservoir تهز 4 ديال لتر ونص، تكايه اللهم بارك زويونه، الشكل ديالها انيق بزاف باش تروحك في السفر. بالنسبة للسطوبات الاخوان full LED، ماشي بالضو داخل، لا LED حقيقي. خلينا من ال LED الاخر، LED فيها واعر، سينيالات حتى هما full LED، شي حاجة مخدومة بعناية. الكارطيره اللور اللي هي شي حاجة اللي زوينة، شوف البلاستيك ديالها كي داير، زيد عندي شوف الجودة ديال البلاستيك اللي مخدومة بها، ها انت خويا انت الجودة ديال البلاستيك اللي مخدومة بها هاد la moto هادي. جوينطات اللهم بارك شي حاجة زوينة، يعني جانطه صحيحه 2.75 على 17، ال pneu ديالها اللهم بارك قليل اللي كتجي فيها هاد الزواقه هادي ديال ال X، شي حاجة زوينة. الكارطيره ديال السلسلة اللهم بارك ديال الحديد، رجيلات زوينين اللهم بارك، اللي كيجلس اللور كيجلس مرتاح، ما فيهاش التزغنين، ما فيهاش الريحة ديال التزغنين. زيد معايا levier ديال ال vitesse اللي كيجي première deuxième troisième quatrième كلها لتحت. بالنسبة l'appareil، عندنا l'appareil ديال التسكات، كنكونوا دايرين en marche، كتهبط ال piquet كتسكت الموتور راسها smart اللهم بارك. عطيني ال port USB اللي كاين هنايا ديال ال charge، الجويب ديالو فين تحط التليفون ديالك، ال bouton ديال quatre signal هنا هاد الجهة الفوق، ال bouton ديال quatre signal شوف اللهم بارك، ال bouton ديال quatre signal كبيرة ماشي بحال اللي كتجي في الماطر صغيرة. بالنسبة لهنا كاين خلاص الفيوزه والفيوز ديال الضوء وال phare وال code، ال phare وال code هاد الجهة من هنايا، الكلاكسون، سينيالات، starter اللهم بارك. كتجيب واحد ال compteur اللي هو واعر، فيه بزاف ديال الحويجات اللي هما زوينين، حتى نوريوه لكم في الظل. الاخوان، بالنسبة لهاد التكايه هذه كتجي مطروزه، شوف اللهم بارك، الزواقه كيفاش دايرة زوينه. stop كما قلنا full LED، شي حاجة نقيه، اللهم بارك، خدمة فيها la finition، عطينا la finition مزيان، ما باينينش فيها الاثار ديال الفيسات اللي كيكونوا هنا في الماطر الاخرين. موتور مخدوم بعناية خاصه. المرايات، اللهم بارك، يجني واحد الحمامات باغا طير، اللهم بارك، شي حاجة زوينة زوينة بزاف. موتور فراه قانوني 100% بدون رخصة سياقة. الإخوان، موتور قانوني 100% بدون رخصة سياقة، يعني ما عندكش ما يمكن لك تسوقو. موتور كي dépasser 100 كيلومتر في السرعة ديالو. التقنية اللي خدامين بها هاد الناس ديال الشينوا، هاد الموتور هذا فراه واعر، كيجي موتور قانوني. en parallèle كتحس براسك بحال غادي بموتور كبير، شي حاجة زوينه، اللهم بارك. كاش مانات ديال البرد ما ذكرناهمش، بزاف ديال الحوايج ما ذكرناهمش نظرا للوقت. بالنسبة الاخوان، هذا ال casque، هذا الموتور هذا راه كيجيب واحد ال casque اللي هو زوين FSG، هذا pack ديالو كيجي ب casque، كيجي ب alarme، كيجي ب alarme، ها هي. كيجي الاخوان 3 mois ديال l'assurance، 3 mois ديال l'assurance حتى هي في هذا ال pack هذا ديال هذا الموتور هذا. والثمن ديالو حصري عند فاس موطو 11000 درهم. الاخوان، 11000 درهم فيها موتور، 3 mois ديال l'assurance، casque، وفيها alarme. الاخوان، فغير اللي ما بغاش ياخذ الموتور design جديد. بالنسبة la garantie الاخوان، راه الشركة عطينا عام ديال la garantie في هذا الموتور هذا، لاننا اختاريناه حنا ليكم بعناية من الشينوا وجبناه لهنايا، وخدامين الحمد لله على هاد la marque هادي، وخدامين مع هذا الموتور هذا باش نوصلوا لكم شي موتور اللي هو زوين ولا شي حاجة لا ترحمونا عليها. الاخوان، فاللي بغى هذا الموتور هذا ما عليه الا تواصل، نخليو لكم النمرة هنايا الاخوان، و partager ما امكن مع صاحبك، مع اخوك، مع العائلة اللي غادي يبغيو هذا الموتور هذا واللي غادي يحتاجوه، ولا اللي شتي انه باغي موتور مزيان فانا كنصحك به. ال carénage ديالو راه داخل كامل، ال conteneur راه جاية من الشينوا، شهر ولا شهرين غتكون هنايا. السلعة ديالو كاملة كاينه موجودة من A حتى Z، جاية من الشينوا لهنايا. اخوان، اللي بغى شي حاجة يتواصل وما يترددش. وبالنسبة للتوصيل، راه كنديروا توصيل لجميع المدن المغربيه، فطريقة ديال التوصيل كما كنقولوا راه كتبقى بيدنا حنايا، انت ما عليك الا تثق فينا وتاخذ la moto ديالك. الاخوان، والعلامة ديال الثقة راه معروفة بها فاس موطور الحمد لله، ولا شي نهار شي client شكا من شي حاجة ولا شي نهار شي مشكل وقع بالنسبة للتوصيل والتواصل مع الناس اللي بعادين علينا. فالاخوان، كنشكركم بزاف، وكنبغي نشكر الناس اللي كيدعموا la chaîne واللي كيدعموا المحتوى اللي كندير ديال الماطر. والا كنتو باغيين نزيدوا بهذا المحتوى هذا القدام، فعاونونا ب subscribe، partager، جمجم لي مع راساتك، partager مع الناس. راه الحمد لله كنقدموا محتوى هادف ومحتوى نقي بالنسبة للناس اللي كيتبعوا هذا العالم هذا ديال الماطر، وكنتمناو ان شاء الله مزيد من التالق لكم والناس اللي كيبغيونا، حتى الناس اللي ما كيبغيوناش واحد النهار غادي يوليو كيبغيونا ضروري، لاننا كنديروا شي حاجة اللي هي زوينه، كندبروا لكم في الهوته، كندبروا لكم في ماطر مزيانين. ما تنساوناش الاخوان، وتهلاو في راسكم الفاميله، كنبغيكم بزاف.